الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد وبك آمنا ولك أسلمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليه يرجع الأمر كله وعلانيته وسره. يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات أجيب دعواتنا يا فالق الحب والنوى وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض أنت فاطر السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. يا ربنا أنت مالكنا يا ربنا أنت مالكنا ونحن عبادنا أنت الغني ونحن الفقراء فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وشاكرا. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا اللهم إنا نسألك توبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت
ولا تعذبنا بعد الموت يا ذا الجلال والإكرام. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. يا شافي الأمراض اشف مرضنا ومرض المسلمين والمسلمات. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وتلاوة القرآن في شهر رمضان. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر ولوالدينا ولأساتذتنا ولإخواننا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات لله والصلاة.
جی بندے پلین ہو سکتے ہیں نا میں پاکستان تارا تھنوں پیروں چ پرا نہیں نہیں پکھے ہی بڑے نے پکھے چلا دو ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد وقال الرسول يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا محترم بھائیو بزرگوں دوستوں ساتھیو بڑی خوشی والی بات ہے کہ حافظ صاحب نے قرآن مجید تراویح کی نماز میں مکمل کیا. یقین مانی یہ بڑا مشکل کام، اتنا آسان کام نہیں. جتنا ہم سوچتے ہیں، جتنا ہم سنتے ہیں، اتنا آسان نہیں. پورے قرآن مجید کو ایک پارے کو سوا پارے کو تراویحوں میں ڈیوائیڈ کرنا، تقسیم کرنا، کہاں پر ختم کرنا، کہاں سے شروع کرنا، غلطیوں کو دہرانا، ریپیٹ کرنا، بڑا مشکل کام. اللہ ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے. اللہ ان کا پڑھنا، ہمارا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ہماری آج کی محفل کے معزز مہمان شہزادہ کہاوت قاری محمد داؤد ایم اے صاحب تشریف لا چکے ہیں. انشاءاللہ ان کا مفصل بیان ہوگا. ان کا